السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفيديو جديد على قناة اليوتيوب. فيديو جديد وفيديو مهم جدا، وهنتكلم فيه عن الدوري وهو بيقدم لبيراميدز من طبق من ذهب. اتحاد الكورة وهو بياخد بإيد بيراميدز كده وبيسنده علشان يحطه على منصة التتويج بالدوري. بيراميدز ننوس عين اتحاد الكورة اللي عمر ما حد هيعترف ان هو ننوس عين اتحاد الكورة، وحد ده اللي هو جمهور الزمالك. لان احنا بالنسبه لنا ننوس عين اتحاد الكوره وننوس عين الاتحاد الافريقي وننوس عين الفيفا هو الاهلي، مهما حصل من حاجات بتثبت عكس ده برضه هو الاهلي. بقرار كارثي وقرار تاريخي في العبث، وهو اعاده المباراه كما هي، او هنكمل المباراه من الوقت اللي اتبقى. يعني هنروح نلعب شوط واحد بس ونرجع في مباراة بيراميدز وسموحة في قرار عبثي لم يحدث في تاريخ كرة القدم، وهو ضد أي لائحة في أي كرة قدم في أي اتحاد في العالم، ولكن عشان بيراميدز ما يزعلش. وهنتكلم عن رحيل كهربا عن النادي الأهلي ومشاكل كهربا أو مشكلة كهربا وكولر وتصرف وتعامل كولر وإدارة النادي الأهلي تجاه كهربا، لأن أنا نفسي أعرف أنتوا بتحفلوا على إيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفيديو جديد على قناة اليوتيوب، ومعاكم أكبر بائس محلي منسحب راموس الغلابة. أهم حاجة أتمنى من كل إخواتي اللي بيتابعوني لايك للفيديو وشير في كل حتة، واللي مش مشترك في القناة يشترك عشان يوصل له كل جديد. ولو ما عملتش كل ده يا سيدي على عيني وعلى راسي، يكفي ان انت منورني ومشرفني دايما. بس اهم حاجة ما ننساش اخواتنا في فلسطين من الدعاء، ربنا ينصرهم ويأيدهم بنصره ويرحم شهدائهم ويشفي مرضاهم ويسدد رميهم، اللهم امين. واخواتنا في السودان ربنا يزيح الغمة عنهم يا رب وعن الامة العربية كلها. ويلا نبدأ حلقتنا. خلينا نسيب موضوع كهربا وكولر للآخر وإدارة النادي الأهلي وتصرفها، وتعالى نتكلم على الفضيحة دي، وتعالى نتكلم عن ننوس عين الدولة اللي بجد، عن ان اللوائح بتتغير عشان خاطره. اللوائح بتتغير علشان خاطره، عشان خاطر يكمل، عشان خاطر ما يسحبش استثماراته، عشان خاطر يفضل موجود معانا. ده واضح ان بيراميدز بقى له جمهور يا جدعان. لجنة المسابقات بعد ما كانت اخدت قرار بإعادة المباراة كاملة تحت بند الظروف القهرية، لأن اللي حصل مش مجرد قطع كهربائي، لا، اللي حصل كان ماس كهربائي وحريقة في الكابلات في غرفة التحكم أدت لقطع الكهرباء. يعني ظرف قهري اهو يستوجب إعادة المباراة كاملة كأنها لم تكن. غير كده المفروض اللائحة بتقول حاجة من الاتنين: يا المباراة تتحسب لبيراميدز وسموحة خسران 2-0 عشان المباراة على أرضه، يا المباراة تتعاد من أولها لآخرها وكأنها لم تبدأ. اتحاد الكرة بقى خد قرار إيه بقى؟ لجنة المسابقات تقرر إعادة لعب ما تبقى من زمن المباراة القانوني لمباراة سموحة وبيراميدز بنفس كل الظروف التي انتهت بها المباراة وكأنها لم تلغى. يعني سموحة هيكمل ب10 لاعبين فقط، والهاني سليمان مطرود، والنتيجة 1-1، وهيلعبوا شوط واحد ويرجعوا تاني. عمري ما شفت القانون ده بيطبق في أي حتة في الدنيا. يا المباراة بيتم احتساب نتيجتها للضيف وصاحب الأرض بيعتبر خسران عشان هو اللي بيتحمل نتيجة أخطاء الملعب، يا إما المباراة بتعاد كاملة بظروفها كلها علشان تحت بند الظروف القهرية. ده اللي نعرفه وده اللي الدنيا كلها تعرفه. بس بيراميدز يسعن، بيراميدز يتقمص، رئيس بيراميدز الإماراتي يتقمص، ما ينفعش. بيراميدز يلم استثماراته ويمشي. ده احنا ما صدقنا ان بيراميدز بدأ يكسب، عايزين نزق معاه زقه بقى عشان يستمر في انتصاراته دي،
عايزين نزق معاه زقه، نزق معاه زقه ونفضل نحابي عليه علشان يستمر في الانتصارات، وبعد كده لما يجي يلعب الاهلي يبقى قدام الامر الواقع بقى، تكسب تاخد الدوري. الاهلي بقوته وفرقته وخبراته يكسب، يبقى احنا عملنا اللي علينا معاك يا بيراميدز، وانت شكلك كده بقى مش نافع ومش فريق بطولات. قرار عبثي جدا، ما بيحصلش في اي دوري في العالم، ما بيحصلش في اي اتحاد في العالم. وفي الاخر الزملكاويه يندهوا بالمظلوميه ويقول لك ده الاهلي ننوس عين الدوله، رغم ان بيراميدز اهو بتفصل له لوائح جديده، واحنا نفسنا هنشارك في الكونفدراليه رغم المديونيه الكبيره اللي علينا، وبطيب رافض اي تقسيط. وهنشارك في الكونفدراليه، وانا بقول لك هنشارك في الكونفدراليه حتى لو جت 5 يوليو وما دفعناش، هنشارك في الكونفدراليه. هل ساعتها بقى هيطلع جمهور الاهلي يقول الزمالك النص عين الدوله؟ هل ساعتها جمهور الزمالك هيبطل نغمه المؤامره؟ هيبطل نغمه المظلوميه؟ هيبطل نغمه الاهلي ننوس عين الدوله؟ لا طبعا، هيفضل الاهلي في نظر كل الزملكاويه ننوس عين الدوله رغم كل اللي بيحصل قدام عيننا ده بالنسبه لموضوع بيراميدز وسموحه واتحاد الكوره. نخش بقى على الموضوع التاني. بص يا جماعه، انا لما حاجه ما بتعجبنيش ما بوزتش بيها. كهربا مسك كولر وضربه، كولر مسك كهربا عجنه، كهربا اتنمرض على الاهلي، كهربا قل ادبه، تمام. قام الاهلي معاقب كهربا، يوم الزمالكاويه محفلين. يا ابني انت امتى تحفل يا حبيب قلبي؟ امتى نحفل وامتى نقول ان الاهلي ده ما عندوش كلمه مبادئ؟ لما امام عاشور يغلط وما يتعاقبش. لكن الاهلي ما بيخافش من الهوجه اللي هتحصل عليه، وجمهور الزمالك اللي هيشمت في الاهلي وفي امام عاشور ان هو بيتعاقب اهو، لا هعاقبه. طز في اي حد، مفيش حد كبير على الاهلي. امتى تحفل على الاهلي؟ لما كهربا يغلط وما يتعاقبش. انما لما كهربا يغلط ويتعاقب، ده دليل على المبادئ الراسخه في النادي الاهلي، ان الاهلي مش هيخاف من رد فعل جمهور الزمالك ومن شماتة جمهور الزمالك على كهربا وعلى الاهلي، ويقول لك لا يا عم بلاش نعاقب كهربا، طب نخلي العقوبه سريه عشان محدش يحفل علينا. طز، انا عندي مبادئ بطبقها. فامتى تحفل؟ لما حد يغلط في الاهلي وما يتعاقبش. انما كهربا في مشاكل بينه وبين كولر، كهربا ممكن يمشي. ايه التحفيل في كده؟ نقرا الخبر الاول بس عشان اقول لكم وجهه نظري، لان انا ما بحبش الزيطه. الخبر كهربا بره، ان كهربا بعد استبعاده بعد المباراه من اخر مباراه النادي الاهلي هو ما شاركش فيها، وموديست شارك فيها، فهو زعل. ففي المران الجماعي تكاسل، قال لك ده انا العضله مش عارف مالها، فساب المران ومشى. كولر طبعا فهم القصه ومش عيل صغير يعني، فقال له طب انت العضله تعباك حبيب قلبي، طب انت مستبعد من المران الجاي ومستبعد من الماتش الجاي عشان تريح العضله. ايه بقى التحفيل في كده؟ كولر نفذ الكلام صح، والاهلي هيصدر عقوبه على كهربا، وكهربا ممكن يمشي من الاهلي بعرض سعودي ورايح الدرجه الثانيه. فكهربا برر عدم مشاركته في ميران المستبعدين بعد مباراه فاركو بشعوره بالارهاق. كولر رد على ذلك بمنح راحه من ميران اليوم ايضا، وتم تغريمه ماليا. انا بقى كزملكاوي بحفل عليه، بشمت في كهربا. الاهلي رماك. الاهلي رماه فين يا ابني؟ يا ابني ده الاهلي رميه في الدوري السعودي. في الدوري السعودي الاهلي هيرميه كده في الدوري السعودي. شوف الاهلي هيكسب من ورا منه كام، وشوف كهربا نفسه هيكسب كام. الاهلي بيعاقب كهربا. بص كهربا بقى بيلم كور بعد قد ايه؟ ما هو بقاله 4 سنين متنغنغ في خير الاهلي. ما هو بقاله 4 سنين عمال يعد في بطولات. قسما بالله كهربا في ال4 سنين دول عمل تاريخ ما في لعيبه في الزمالك ما عملتوش. فانت بتحفل على ايه؟ انت بتحفل على واحد معاه 3 دوري ابطال افريقيا وبتقول عليه منتهي، وهو في الدوري ابطال افريقيا اللي فات لا اللي قبله كان هداف البطوله،
وصاحب احسن هدف في البطوله، ودوري ابطال افريقيا اللي فات ده اللي لسه خلصان كهربا من هدافين الاهلي فيه. فانت بتحفل على ايه؟ كهربا السنه دي هداف الاهلي بالتساوي مش عارف مع مين. كهربا السنه دي محرز 4 اهداف في الدوري. انت بتحفل على ايه؟ انت بتحفل على ايه؟ امتى تحفل يا حبيبي؟ افهم بالله عليك، الله يبارك لك. امتى تحفل؟ امتى تحفل؟ لما كهربا يلعب في الاهلي ويفشل ويترمي كده، امشي روح العب في الالومنيوم، هنا تحفل. انما راجل بقاله 4 سنين متألق، جاب سوبر من قلب الزمالك، جاب للاهلي دوري ابطال افريقيا، جاب للاهلي دوري، جاب للاهلي بطولات، وانا احفل عليه؟ طب ازاي احفل عليه؟ اقول ايه؟ ما هو عمل تاريخ. كهربا لو اعتزل بكره هيبقى عامل تاريخ. يبقى انا احفل على ايه بقى؟ انت اقنعني، احفل على ايه؟ انا احفل لما الزمالك يطلع بيان انه مش هيجدد لفتوح ولمحمد صبحي وجدد لهم دلوقتي. هو ده التحفيل. انا احفل لما اجيب عبد الله السعيد وهو عنده 38 سنه وبيسطب، وفي كل الفتره دي جاب جول وصنع جول، او جاب جول وصنع جولين. هو ده اللي عمله في 500 ماتش. هو ده التحفيل. هو ده بقى التحفيل. انما ايه التحفيل في كده؟ ما كهربا هيغلط وهيتعاقب وهيمشي من الاهلي، هو هيبلط في الاهلي يعني؟ هيلعب في الاهلي لحد ما يبقى عنده 100 سنه؟ ما هو لعب خلاص في الاهلي وقعد 4 سنين وخد كل البطولات الممكنه مع النادي الاهلي. ما مسيره يمشي من النادي الاهلي. مشي من النادي الاهلي راح فين؟ راح الدوري السعودي يا ابني. ايه التحفيل في كده؟ ايه التحفيل في كده؟ زي اللي بيتريقوا على موديست، بيتريقوا على موديست وبيحفلوا على موديست، وموديست احرز اهداف اكتر من شيكابالا. موديست مساهم في اهداف السنه دي اكتر من شيكابالا. بلاش. موديست عامل تاريخ، واخد دوري ابطال افريقيا، واخد. موديست ماشي، رفع قضيه على الاهلي، غرم الاهلي، خد كل حقوقه ومشي. احنا بقى بنحفل على موديست، واحنا عندنا سامسون جوه، واحنا عندنا نضاي جوه، واحنا عندنا ابو طيب جوه، واحنا عندنا بارتيميو البرتغالي، واحنا عندنا سبورتنج لشبونه، واحنا عندنا فيريرا ومساعدين فيريرا. هعيد لك صوابع ال10 شمع. عقليه غريبه وعجيبه. انا كده خلصت حلقه النهارده. شكرا جدا لكل اللي بيتابعوني. وتوقعي المباراه النهارده، مباراه طلائع الجيش، بتبقى صعبه جدا ورخمه. الاهلي هيكسب 1-0 بالعافيه، يا هيتعادلوا 1-1. سلام عليكم.